في هذا الشرح رح نكشف عن السبب الخفي اللي يخلي أغلب التطبيقات الجديدة تفشل. سبب قليل اللي يتكلمون عنه، لكنه حرفياً يحدد مصير أي مشروع رقمي. خلونا نبدأ بحقيقة ممكن تكون صادمة شوي. 70% من التطبيقات الجديدة تفشل في أول كم شهر، وأحياناً في أقل من 90 يوم. 70% رقم ضخم جداً، يخلينا لازم نسأل: طيب ليش كل هذا العدد من التطبيقات يختفي بالسرعة هذه؟ إيش هو الخطأ المشترك اللي يخليها توصل لهذا النهاية؟ أول شيء ممكن يجي في البال هو إنه الفكرة كانت سيئة، لكن الصراحة كتير من التطبيقات اللي فشلت كانت أفكارها عبقرية. إذن المشكلة مو هنا. طيب يمكن التصميم؟ مرة ثانية لا. كم تطبيق شفناه بواجهات خرافية وتصاميم تجذب العين بس في النهاية اختفى؟ السبب أعمق من كذا بكثير. السبب الحقيقي هو الشيء اللي ما منشوفه بالعين، العمود الفقري الخفي للتطبيق اللي منسميه الباك أند. هو الأساس اللي ينبني عليه كل شيء، وللأسف هو أكثر شيء يتم إهماله. ولما يكون هذا العمود الفقري ضعيف تبدأ الأعراض تظهر. التطبيق يعلق ويقفل فجأة وقت الذروة، تطلع أخطاء غريبة ما لها تفسير، الاستجابة تصير بطيئة لدرجة تخلي الواحد يمل. والأسوأ من كل هذا بيانات المستخدمين ممكن تضيع أو تتخرب، وكل هذا بيصير خلف واجهة مستخدم أنيقة تخبي تحتها أساس قاعد ينهار. طيب خلونا نتعمق أكثر. في 4 أسباب رئيسية تقتل البنية الخلفية، ممكن نسميها القتلة ال4. هذه الأسباب هي اللي تحكم على التطبيق بالفشل من قبل حتى ما يبدأ. القاتل الأول ما فيه أي مخطط، يعني نبدأ نكتب الكود على طول بدون ما يكون فيه هيكل واضح أو خطة مدروسة. تخيلوا الموضوع كأنكم تبنوا بيت بدون تصميم هندسي، فوضى. والنتيجة الكود يصير زي شبكة عنكبوت معقدة، كل جزء معتمد على الثاني بطريقة عشوائية، ومع كل تحديث جديد نكتشف إننا خربنا ميزة قديمة، وكل الضغط يكون على السيرفر واحد بس، ما في لا تخزين مؤقت ولا موازنة أحمال. والمصيبة الكبرى إن التطبيق ممكن يشتغل تمام مع 500 مستخدم، لكنه ينهار تماماً لما يوصل العدد ل10,000. القاتل الثاني الأمان لا يكون حبراً على ورق، يعني الإجراءات الأمنية موجودة بالاسم بس، لكنها في الواقع سطعية وسهل جداً اختراقها، وهذا يفتح الباب لكوارث حقيقية. وعلامات هذا الضعف واضحة جداً: كلمات مرور محفوظة بدون تشفير قوي، بيانات مستخدمين مكشوفة بسبب ثغرات بسيطة، وواجهات برمجة مفتوحة للكل بدون أي قيود. وطبعاً هذا يخلي هجمات الروبوتات تسقط السيرفر بسهولة، وأبسط محاولات الاختراق تنجح. نجي للقاتل الثالث، الكود المستعجل. ضغط الوقت لتسليم المشروع بسرعة دايماً يجي على حساب الجودة والاختبار وكل شيء مهم لبناء نظام قوي ومستقر. وهذه هي فاتورة السرعة. ما في وقت للاختبار الصح أو لكتابة التوثيق. الأداء يصير آخر همنا، الأخطاء البرمجية نؤجلها لوقت ثان اللي ما يجي أبداً. وفي النهاية المستخدمون يتركون التطبيق بسبب التعليق المستمر، وكل الفلوس اللي انصرفت على التسويق تروح على الفاضي. القاتل الرابع والأخير، انعدام خطة التوسع، وهو ببساطة إننا ما نفكر أبداً إيش بيصير لما التطبيق ينجح ويوصل لعدد كبير من المستخدمين. وهنا نشوف مفارقة النجاح الغريبة. كلما زاد نجاح التطبيق كلما صارت تجربة المستخدم أسوأ. السيرفر مش جاهز يستقبل ضغط أكبر، الأداء يضعف مع زيادة حجم البيانات، وكل شيء يصير أبطأ وأبطأ. التطبيق يدخل في دوامة من الأداء السيء ما يقدر يطلع منه. طيب تكلمنا كتير عن المشاكل، جاء الوقت نتكلم عن الحلول. كيف نقدر نبني بنية خلفية قوية وتتحمل؟ هذا هو المخطط اللي يضمن النجاح. إذن الخريطة واضحة. بدلاً من الفوضى نبني بهيكلة ذكية، وبدلاً من الأمان الوهمي نطبق أماناً حقيقياً متعدد الطبقات، وبدلاً من السرعة اللي تضحي بالجودة نركز على الأداء المحسن، وبدلاً من النمو العشوائي نصمم قابلية للتوسع من اليوم الأول. أولاً الهيكلة الذكية. هذه تعني إننا نصمم نظام من عدة طبقات، ونحرص إن الكود يكون نظيف ومقسم لوحدات مستقلة. نطبق تصميم قائم على الخدمات، والأهم من كل هذا نختبر كل طبقة لوحدها عشان نضمن إن كل شيء شغال تمام. ثانياً الأمان الحقيقي.
وهذا مو مجرد كلمة، هذا يعني إننا نستخدم أنظمة توثيق قوية زي رموز JWTs اللي إلها تاريخ انتهاء صلاحية، ونفرض قيود على عدد الطلبات عشان نحمي السيرفر، ونستخدم تشفير قوي للبيانات الحساسة، ونركب جدار حماية، ويكون عنا نظام مراقبة وتنبيهات شغال 24 ساعة. ثالثاً، الأداء المحسن، وهذا يبدأ من أول يوم. نستخدم أنظمة تخزين مؤقت ذكية عشان السرعة، ونستخدم موازنة الأحمال عشان نوزع الضغط على السيرفرات، ونطبق نظام طوابير للمهام الثقيلة عشان ما تعلق النظام، ونحسن قواعد البيانات ونحلل الكود باستمرار عشان نشيل أي شيء يبطئ الأداء. ورابعاً وأخيراً، قابلية التوسع المدمجة، يعني لازم نصمم السيرفرات بحيث إنها تتوسع بشكل تلقائياً مع زيادة الضغط، ونوزع الأحمال على أكثر من سيرفر، ونتأكد إننا نقدر نحدث النظام بدون ما نوقفه، ونخطط من البداية كيف رح نخزن ملايين السجلات. وهذا الرسم البياني يلخص كل القصة. شوفوا الفرق الشاسع في مقاييس مهمة زي الحفاظ على المستخدمين والسرعة والاستقرار. الفرق بين تطبيق عنده باكند ضعيف والثاني اللي عنده باكند قوي هو الفرق بين الفشل والنجاح. في النهاية، الخيار يصير واضحاً جداً، يا إما نبني منتج هش عمره قصير، أو نبني أصل رقمي قوي ومجهز للمستقبل. لأن الهدف الحقيقي مو مجرد إطلاق مشروع وينتهي الموضوع، الهدف هو بناء بنية خلفية قادرة إنها تعيش وتصمد وتكبر مع نجاحها. هذا هو الاستثمار الصح. والسؤال الأخير اللي لازم كل واحد يسأله لنفسه: هل الأساس اللي قاعدين نبنيه مصمم عشان يستمر وينجح، ولا مصمم عشان يفشل؟